Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo ديال لي pronostics ديال l'euro. هادي لا دوزيام جورني ديال لي جروب، دونك تسالات لا بروميير جورني دي جروب. دونك بدينا نكونوا واحد ليماج ولا واحد ليدي على لي زيكيب، على لو نيفو دي زيكيب، على لي زونجو دي زيكيب، على لي سوربريز بروبابل. المهم قدينا كما قلت لكم نكون واحد الفكره على لي زيكيب. دونك اون سو بازون على لي بروميي ماتش كو غادي نختارو نو برونوستيك ديال هاد لا دوزيام جورني في الجروب ا والجروب بي اون اسبيرون ان بيرفيكت. هادو سون دي برونوستيك بحال نقولو بروفيزوار، حيت لي برونوستيك اوفيسيال كنحطوهم في الجروب تيليجرام حتى تيقرب وكنشوفو لي كومبوزيسيون. دونك كما قلت لكم او بروغرام في هاد لا فيديو غنعطيو لي برونوستيك ديال 6 ماتش، يعني 6 برونوستيك في الجروب ا والجروب بي. غنبداو بالبروميي ماتش. البروميي ماتش ديالنا لا فنلند كونتر لا روسي. لا فنلند ربحات البروميي ماتش ديالها كونتر الدنمارك. بيان سور شفنا شنو كان وقع في داك لو ماتش، يعني لا بليسور ولا لا كريز ديال اريكسن قلبت الماتش كامل. لي جوار ديال الدنمارك خرجوا من الماتش، ما كانوش كونسونطري، زقلو ان بينالتي. دونك لا فنلند في الاخر ربحوا 1-0. لا روسي خسرات كونتر لا بلجيك 3-0. كانوا الصراحه ناقصين بزاف، لو جو ديالهم كان ناقص، ما داروش دي زوكازيون، ما داروا والو. ولكن نورمالمون هاد الماتش هذا جو بونس كي فون سو ريسيزير. لا روسي سون كابابل دو با بيردre هاد لو ماتش هذا. بيان سور كو راه كيما كتشوفوا الكلاسمون الا بغاو يتكاليفيو ما خاصهم يربحوا هاد الماتش هذا. دونك يعطيو الماكسيموم ديالهم، لاعبين بيان سور ا دوميسيل. دونك هاد الماتش هذا الصراحه جي فوا. دونك لو بونسيك ديالنا في هاد الماتش هذا هو دوبل شونس ديال لا روسي، اي بيان سور موان دو 4 بوت، كود دو 1.36. هذا هو لو برونوستيك ديالنا في لو ماتش ديال لا فنلند و لا روسي. ندوزو لو دوزيام ماتش. لو دوزيام ماتش ديالنا لا تركي كونتر الويلز. تركي كونتر بي غال. لا تركي شناها خسرت البروميير ماتش كونتر ليطالي، و حتى هي ميم شوز بحال لا روسي، ما لعباتش مزيان، كانوا ميتين، ما داروا اوكين اوكازيون، خسروا ب3-0. ما بينوش واحد لو نيفو زوين الصراحه، صدمونا حنا. يعني انا بيرسونيلمون الصراحه ما كنتش كنشوفهم يبداو بهاد لو نيفو كاتاستروفيك اللي بداو به، ما كنتش كنشوفهم يخسروا ب3-0. بور لي بي غال كونتر لا سويس داروا ان بون ماتش، قدو يجيبوا التعادل ديالهم. سالو 1-1 كونتر اون سويس اللي لعبات مزيان، اللي دومينات، مي عرفوا كيفاش يخرجوا لو ماتش ديالهم. دونك سي اون ايكيب اللي خاص اسويفر، يعني تقد دير شي سوربريز ولا تقد تخرج من الجنب. بيان سور هاد لو ماتش هذا غادي نقولوا لا تركي كو لو بروميير ماتش كونتر ليطالي غير ما كانوش في لو نيفو، كو ما لعبوش مزيان، ولكن ما غاداش تعاود القضيه هادي نورمالمون اي لوجيكمون. بيان سور ليفيكتيف عندهم مزيان. تركي دوبل شونس جو لي فوا با بيردre الصراحه، كود 1.36. ونقدو نغامرو عليه اللي بغا يغامر. درو نوبيت كود 1.80 حتى هي كتبان لوجيك كوم فان، كوم برونوستيك فان. ندوزو لو تروازيام ماتش ديالنا. لو تروازيام ماتش ليطالي كونتر لا سويس. ليطالي كونتر لا سويس شنا النيفو دو زيكيب. ليطالي سي لون دي زيكيب فافوري ديال هاد لو طونو هذا، لعبو مزيان كونتر لا تركي، ايزون دوميني، ايزون ماركي 3. يعني سي اون ايكيب تقريبا متكامله من الغارديان بوت حتى لاطاك، كاع لي لين مزيانين. دونك جو بونس غادي نمشيو مع لا لوجيك عاوتاني. كما كتشوفوا الكلاسمون ليطالي هي الاولى، لا سويس هي الثانيه، بي غال ولا تركي تروازيام و كاتريام. باقي كلشي ملعوب بيان سور. هادي لا دوزيام جورني، يعني مازال لا كاليفيكاسيون عند كل فرقه بين يديها. غنتبعو لا لوجيك بيان سور. دوبل شونس ديال ليطالي au moins de 4 buts. Défensivement, ils sont top. Code de 1,41. Je vais lire le choix ديالنا في هاد الماتش. ندوزو لو كاتريام ماتش. لو كاتريام ماتش ملعوب jeudi. L'Ukraine contre la Macédonie du Nord. Bien sûr, l'Ukraine داروا un bon match contre les Pays-Bas في le premier match. واخا خسروا 3-2 ولكن لعبوا مزيان، بقاو شادين لو ماتش حتى لاخر دقيقة. Pour la Macédonie du Nord contre l'Autriche خسروا 3-1. بيان سور سي اون ايكيب اللي اول مره غادي تشارك في هاد لورو،
Donc maintenant j'ai une expérience. Le groupe en gros, il n'est pas top du top. Donc logiquement, هاد le match هذا on donne l'avantage à l'Ukraine. اللي normalement خاصها تربح إلا بغات تخلي ses chances pour la qualification. Donc code de 1,66, victoire de l'Ukraine. Nous le cinquième match. Le cinquième match, le Danemark contre la Belgique. هاد le match هذا يقد يكون un match piège. انا غادي نمشي مع لا لوجيك ولكن ننتظروا اي حاجه من هذا الماتش هذا. بيان سور لو دانمارك لو بروميير ماتش كيما قلت لكم في الاول لا فيديو شفنا المشكل اللي كان عندهم، شفنا لو مورال اللي ما كان اللي لعبوا سون مورال في لا دوزيام مي طون، يعني كملوا لو ماتش بحال كملوه غير بزز منهم. كنا حاسين بهم ما كانوش موتيفي، ما كانوش باغيين يربحوا. المهم كانوا باغيين يكملوا ديك 90 مينوت باش يخرجوا في حالاتهم. لا بلجيك ايزون كارطوني لو بروميير ماتش، تشداو على لا روسي 3-0، ان دوبلي د لوكاكو il est en forme. La Belgique elle est en forme. La Belgique c'est l'une des équipes favorites ديال هاد لو شامبيونا، هي الاولى كلاسمون مونديال. دونك لوجيكمون هاد لو ماتش هذا ديال لا بلجيك، دونك نمشيو بلجيك رومبورسي سي ماتش نول كود 1.40 كيبان ليا لوجيك في هاد الماتش هذا. و بيان سور لو داني ماتش ديالنا لا هولندا كونتر لوطريش. هولندا كونتر اوتريش، هاد لو ماتش هذا سي ان ماتش un peu difficile. Bien sûr هولندا شفناها contre l'Ukraine تجذبات الصراحة، encaissé 2 buts يعني défensivement ils ne sont pas top du top. l'Autriche حتى هي marqué 3 buts ou encaissé 1 but، حتى هما ils ne sont pas top du top. C'est un match normalement les deux équipes peuvent gagner bien sûr avec un avantage ديال la Hollande côté effectif ils sont supérieurs à l'Autriche، ولكن كيما شفتو كاين لي ريزولطا، كاين بزاف ديال سوربريز في هاد لورو هذا. لا لوجيك ني با توجور ريسبكتي، يعني ماشي الفرقه الواعره هي اللي ديما كتربح. بيان سور لا لوجيك كتقول فيكتوار ديال لا هولندا. انا جو فو بيان لي دو زيكيب ماركي، يعني البوت تيم تو سكور نورمالمون خاصو يدخل. وغنمشي في هاد الماتش هذا بان برونوستيك ديال ازيان هانديكاب بلس 1.5 بوت، يعني l'Autriche ne perd pas de plus de 1 but. هذا سي ان برونوستيك اسي ريسكي، علاش يقدر يوقع بحال الماتش ديال لا تركي. دونك هادي هي لا سيليكسيون ديالنا في هاد لي ماتش ديال دوزيام جورني ديال جروب ا والجروب بي. نعاودو نمشي ريكابيتولاتيف: فنلند روسي دوبل شونس روسي ان موان دو 4 بوت، تركي دوبل شونس، ايطالي دوبل شونس ان موان دو 4 بوت، Autriche, Asian handicap plus 1.5 but, il ne perd pas de plus de 1 but. Belgique, rembourser ses matchs nuls. Ukraine gagne le match. Ou bien sûr, Turquie, comme fin, draw no bet, Turquie gagne, rembourser ses matchs nuls. هادي هي لا سيليكسيون ديال لي بروبوزيسيون ديالنا. و بيان سور كيما نعاود نقول لكم هادو سو سون دي شوا بروفيزوار، لي شوا فينو يكونوا محطوطين في التليجرام قبل ما يبداو لي ماتش. بيان سور n'oubliez pas la famille un maximum de likes et de commentaires pour la motivation et pour le soutien. Ou bien sûr force à la team, force à la famille.